السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا بجميع متتبعي ومتتبعات قناة محمد الفيلالي. إذا نتمنى أنكم تكونوا دائما في ألف خير. إذا ونتمنى أنكم إن شاء الله استعديتوا بالنسبة للامتحان أو الفرض الثاني المحروس الخاص بجميع السنوات، سواء السنة الأولى الثانية الثالثة، كما يتابعون بالنسبة للجيل المشترك الأولى بكالوريا والثانية كذلك بكالوريا. دائما نتمنى لكم الخير إن شاء الله، وتحصلوا إن شاء الله على نقاط جيدة، وباش تضمنوا ان شاء الله النجاح ديالكم في المسيره الدراسيه ديالكم. اذا اليوم ان شاء الله غادي نخصصوا هذا الفيديو هذا بالنسبه للسنه الثانيه اعدادي مسلك دولي علوم الحياه والارض. اذا نزولا كذلك عن طلب مجموعه من التلاميذ حول بعض الاساسيات حول الفرض المحروس الثاني، اذا قررنا اننا غادي نعاودوا واحد الفروض بطريقه اخرى خاصه بالبراكين، سيتادير لي فولكون اي الصخور الصهاريه، يعني لي غوش ماغماتيك. صافي، اذا غادي نعاودوا بعض الفروض كالاستعداد ونشوفوا علاش غادي نركزوا باش نضمنوا واحد النقطه جيده تمكننا باش نكونوا مرتاحين في الفصل او في السيمستر 2. صافي، يعني في الدوره الثانيه نكونوا ونمشيو مرتاحين وتكون واحد النفسيه عاليه بحول الله. اذا غادي نبداو على بركه الله بخصوص ليكزيرسيس 1. اذا ليكزيرسيس 1 ريبوندر با فري او فو، يعني غادي نجاوبوا بصحيح او خطا. يعني اول حاجه خصك تقرا الجمل كاملين، فهمتي؟ غتقرا الجمله بشويه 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 وتحاول تربط دائما ديك الجمله، تحاول تربطها مع واحد لابارتي كاينه في لو كور. صافي. Donc on commence par la phrase 1. Les cristaux de basalte sont tous de grande taille. يعني ان لي كريستو كنعرفهم هما البيلارات، هما داك العناصر اللي كيلمعوا لنا في الصخره. دونك لي كريستون د البازالت ديال واحد الصخره د البازالت سون تو دو غران تاي، يعني واش كلهم عندهم واحد لا تاي غران. صافي، وتحاول تربط. عاوتاني الجمله الثانيه غادي نقراوها. لو غابرو ايت اون روش فورمي اون نيفون دي زون دو سيبديكسيون. اسكو لو غابرو كتشكل على مستوى مناطق التمر. صافي، ce sont des zones de convergentes. Oui ou non. La troisième phrase. L'éruption effusive يعني الاندفاع الانسكابي سو كاركتيريزي بار ان لا فلويد، يعني كيتميز بواحد اللافا مائعه، c'est-à-dire facile à s'écouler. Et la dernière, dans les zones de subduction, le volcanisme est de type explosif، يعني في مناطق التقارب تيكونوا واحد البراكين انفجاري. صافي. دونك ماتنو دابا غادي نصحو. Les cristaux de basalte sont tous de grande taille. C'est faux. Ce n'est pas tous les cristaux ce sont de grande taille. Il y a des grandes tailles et on a des petites tailles. Ça y est. Le gabbro est une roche formée au niveau des zones de subduction. واش الجابرو كتشكل على مستوى مناطق الطم؟ خطأ. اذا في اولا كبيره وفي ثانيا ديما قرا ديك العناوين، راه ديك العناوين اللي كنكتبوها اولا كبيره بلون احمر ولا باولا صغيره بلون اخضر راه مهمه، راه ماشي غير كنحطوها هكذا. ديما قرا. مثلا شفنا في اولا كبيره لا فورماسيون دي روش ماغماتيك او نيفون دي دورسال اوسيانيك، في ثانيا كبيره او نيفون دي زون دو سيبديكسيون، ودرسناهم. صافي. دونك لو غابرونس il est formé au niveau du dorsal océanique، يعني في الذروات المحيطيه. Ça y est. Et la troisième phrase, l'éruption effusive se caractérisait par une lave fluide. وهذا صحيح. Donc l'éruption effusive عندها lave fluide. وبالنسبة l'éruption explosive se caractérisait aussi par une lave qui est visqueux ou bien très visqueux. Ça va. ندوز دابا الجملة الأخيرة. Dans les zones de subduction, le volcanisme est de type explosif. اي سي فغي، الجمله صحيحه. يعني دون لي زون دو سيبديكسيون عندنا البراكين كتكون من نوع انفجاري، وفي لي زون دي دورسال اوسيانيك كيكون لو فولكانيزم اي دو تيب ايفيزيب، يعني على مستوى الذروات المحيطيه كيكونوا براكين انسكابيه. صافي. دابا حنا كنديرو، شوف انت كتقرا التمرين انت اوتوماتيكمون راه كتراجع بطريقه غير مباشره، كتراجع بالنسبه للفرض وبالنسبه وكتقرا في نفس الوقت كتقرا الكور. صافي.
يعني الكور شنو هو داير في الثانيه اعداد؟ داير بحال واحد المقارنه ما بين لي دورسال اوسيانيك وما بين لي زون دو سيبديكسيون. صافي، غير قرا شوف، واخا ما تفهمش. كاين اللي كيقول لك اسيدي كنقرا ولكن انا ما كنفهمش حيت عندي مشكل في الفرنساوي. هذا ماشي مشكل، يعني حنا ما كنطلبوش منكم واحد المجهود كبير انك تحلل بزاف ولا، فقط كتقرا الجوده وكتحاول تربط بداك الشيء اللي عندك في الدفتر مع الامتحان وربي كيجيب التيسير. صافي. ندوزو ان اوتر كيسيون. دوني ا شاك ديفينيسيون لو تيرم كي لو كونفين، يعني غادي نعطيو لكل تعريف الاسم المناسب، يعني لو تيرم غادي نعطيو المصطلح المناسب لكل تعريف. غادي نبداو سيدي بالنسبه لا ديفينيسيون 1. roche magmatique à structure grenée se formant au niveau des dorsales océaniques. يعني صخرة صهارية ذات بنية محببة كتشكل على مستوى الذروات المحيطية. شنو هو الاسم ديالها؟ صافي، شنو هو الاسم ديالها؟ الجملة الثانية، ماغما ابخي لا بيرت دي غاز، يعني واحد الصهارة من بعد من اللي فقدات الغازات اللي فيها. شنو كنسميوها حتى هي؟ صافي. Donc, quelles sont les roches magmatiques à structure grenée se formant au niveau des dorsales océaniques؟ شفنا في لي دورسال اوسيانيك درسنا جوج ديال الصخور، شفنا لو بازالت وشفنا لو غابرون. دونك شكون هي اللي عندها ستركتير غروني، واش البازالت ولا الغابرون؟ دونك الجواب هو لو غابرون. دونك لو غابرون est une roche magmatique à structure grenée. هذا هو الديفينيسيون ديالها. à structure grenée se formant au niveau des dorsales اوسيانيك. ولا بغينا نقولوا البازالت، مثلا حطوا لنا البازالت، قال لك غوش، قال لك غوش ماغماتيك استركتير ميكروليتيك، استركتير ميكروليتيك سو فورمون او نيفو دي دورسال اوسيانيك. فهمتوا دابا؟ ها المقارنه كيفاش كندير، راه كتضرب كما كنقولوا حجره وحده كتضرب بها جوج. صافي، ها حنا درسنا حنا جاوبنا على الكابرو، ولكن في نفس الوقت راه عندنا في الدماغ ديالنا الا بغينا نشونجيو راه عندنا الكابرو، غادي نشونجيو فقط لا ستركتير نقول ميكروليتيك وردها له بازالت. صافي. ندوزو عندنا ماغما ابخي لا بيرت دي غاز. شنو كنسميوها؟ اذا الماغما ملي كتصعد من الباطن ديال الارض وكتخرج على السيرفاس، يعني في السطح ديال الارض، كتولي عباره عن لافا. يعني ملي كتفقد داك الغازات ديالها، مثلا هاد الغازات عندنا السي او 2، عندنا السي او، عندنا لي غاز دو كويفر اكسيتيرا. صافي. اذا سي لا لاف، سي لا لاف. دونك لا لاف لا ديفينيسيون ديالها لا ماغما ابخي لا بيرت دي غاز. صافي. اذا كما كتشوفوا هادشي بسيط، راه ما كاينش شي صعوبه بزاف. صافي، هذا راه خصك تجيب نقطه كامله، ما تقوليش كدا راني ما راجعتش ولا ما هادشي، ما كاينش عذر. كلشي سهل دابا، عندكم لي شين يوتيوب، عندكم بزاف، كلشي موجود في هذا الوقت هذا. انت فقط غير تمشي تقرا، تاخذ واحد نص ساعه مثلا في النهار تقرا فيها واحد الموضوع. صافي، ما كاينش شي صعوبات دابا. اما شحال هادي كانوا الناس راه كيضربوا تماره، كانوا كيضربوا تماره بالمعقول. هي مات ديال الشمعه وهي مات. ودي الحمد لله الحمد لله. ندوزو ان شاء الله بالنسبه ليكزيرسيس 2. لو دوكيمون سويفون بريزونت ان ديسان دان فولكو. اذا هذه الوثيقه هذه اللي عندنا كتمثلنا واحد الرسم تخطيطي بالنسبه لواحد البركان. اذا شنو خصك تعرف في البركان؟ خصني نعرف المكونات ديالو بالديفينيسيون ديالها. صافي، البركان خصني نعرف المكونات ديالو، وخاصني نعرف الديفينيسيون ديال شاك كومبوزونت. اي مكون ديالو خصني نعرف الديفينيسيون ديالو، التعريف ديالو. صافي. لا كيسيون 1 دوني لو نون كوريسبوندون ا شاك نيميرو، يعني كل رقم هنايا عندنا 4 الارقام، غادي نعطيو كل رقم نعطيه الاسم المناسب. يلا الشباب، يلا شباب، رقم واحد شنو كيمثلنا؟ شنو كنسمي هذاك؟ سي لو كون فولكانيك، يعني المخروط البركان، لو كون فولكانيك. جوج، يلا جوج شنو هي؟ جوج سي لا شامبر ماغماتيك، سي لا شامبر ماغماتيك. 3 3 هذيك الفتحه الفوقانيه اللي كتكون في البركان شنو كنسميها؟ سي لا كراتير، لا كراتير، لا الفوهه، لا كراتير. 4 شنو هذيك 4؟ سي لا شوميني، لا شوميني. وحنا قسمنا في الدرس، عندنا لا شوميني برينسيبال وعندنا لا شوميني سيكوندير. لا شوميني برينسيبال هي اللي كتكون مرتبطه مباشره بلا شامبر ماغماتيك، وعندنا ممكن تفرعات اخرى من لا شوميني برينسيبال كنسميهم لا شوميني سيكوندير. صافي. دابا جاوبنا على السؤال الاول، دابا غادي ندوزو بالنسبه
السؤال الثاني قال غومبلير لو طابلون سويفو، يعني عندنا لي ريبسيون ايفيزيف وعندنا لي ريبسيون اكسبلوزيف، يعني عندنا الاندفاع الانسكابي وعندنا الاندفاع البركاني، كاين موقع على شكل كومباريزون اونتر لي دو. عندنا لي طان دو لا لاف، عندنا لا كونتيتي دي غاز دي سون دو لا لاف، يعني عندنا الكميه ديال لي غاز ديال الغازات الدائبه في الصهراء او في اللافا. ثم عندنا لا لونغور ديميسيون دو لا، يعني طول تدفقات اللافيا. دونك لي دو لا لاف دون ليريبسيون اي فيزيك الي فلويد، عقل عليها الي فلويد. وفي ليريبسيون اكسبلوزيف عندنا تري فيسكو، يعني كتكون لزجه. بالنسبه لا كونتيتي دي غاز دي سون دو لا لاف فابل، كتكون فابل او بيان ابسون. بالنسبه ليريبسيون ايفيزيف كتكون في ليريبسيون اكسبلوزيف كتكون غروند كونتيتي، صافي. بالنسبه لا لونغور ديميسيون دو لاف كتكون في ليريبسيون ايفيزيف تري لونغ، وبالنسبه ليريبسيون اكسبلوزيف كتكون كورت، يعني كتكون قصيره، صافي. اذا نتمنى ان هادشي يكون واضح، وهادشي ان شاء الله يساعدكم في الاستعداد بالنسبه للامتحانات، الامتحانات الخاصه بالسنه الثانيه اعدادي مسلك دولي علوم الحياه والارض. اذا كنتمنى لكم التوفيق والنجاح، وان شاء الله اللي حتى شي حاجه ما ينساش يراسلنا في لي كومونتير. ويا صديقي ما تنساش الى انا تفرج شي الفيديو ما تنساش دير كومونت، ما تنساش تكتب كومونتير ولا دير لايك، وما تنساش بارطاجي هذا الفيديو. هذا ماشي تستاهل، الا استفدتي انت ما حتى واحد اخر مسكين راه كيقلب، راه شحال من واحد قال لي راه كنقلبوا على لي شين وما كنلقاوهمش. بارطاجي هذا الفيديو هذا حتى هو باش يوصل اكبر عدد. الى اللقاء في فيديو مقبل بحول الله. احييكم، كنبغيكم، الى اللقاء، مع السلامه.